سأحدثكم عن الصلاة فاسمعوا. أوصى الله عيسى ابن مريم بالصلاة وهو في المهد صبيا، وعليكم أن تتخيلوا إن وليد في المهد يقول وأوصاني بالصلاة. لما نهى شعيب قومه عن الفساد الاقتصادي والشرك بالله قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك؟ أرأيتم بما يعرف المصليون وماذا يعظمون؟ يترك إبراهيم عليه السلام أهله في صحراء قاحلة، ثم يقول ربنا إني أسكنت من ذريتي بوادي غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. يأتي موسى عليه السلام لموعد مع الله سبحانه وتعالى لا تتخيل العقول عظمته، فيتلقى أعظم أمرين من الله سبحانه وتعالى: إني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. ما أجمل هذا الوحي. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأوا لقومكم بمصر بيوتا واجعلوا